تنظن ان المنتخب الوطني المغربي بصم على مشاركة جد ايجابيه، حافظ على المرتبة ديالو واكد انه في مصاف الدول الاولى في هذه اللعبة. شفتوا كانت مفاجات كثيرة، كانوا قدمنا اكراهات كبيرة انه تقريبا لعبنا بنصف الفريق. تشوفوا الحالة ديال اللاعبين، ثم القرعة، الطريق اللي مشينا منها كلها كانوا المنتخبات اللي محتلة الصفوف الاولى كانت في الطريق ديالنا. كنظن هادو هما الاكراهات، يعني كان غيكون كلام اخر كون كنا كاملين. وهذا تيفرحني بزاف ان techniquement وجدنا وكنا في المستوى العالمي بفضل يعني داك التربصات والمباريات الودية اللي عطات اللي وفرتها لنا الجامعة. لكن الحمد لله ملي تتخرج اليوم تقريبا غادي على حسب الترتيب غادي نكونوا 50 ولا 60 في هذه البطولة هذه، وغيكون مهم ومهم بزاف ما هو قادم، لان داك القرعة تتعتمد على التصنيف العالمي في les chapeaux في كأس العالم المقبلة. المهم حنا اليوم نؤكد اننا هذه اللعبة هذه راها تقدر توصل للعالمية، وشفتوا تبارك الله المتابعة الجماهيرية اللي كانت كبيرة، الظروف كانت جيدة، وحنا دابا مستعدين باش نزيدوا نخدموا ونطوروا نفسنا باش نكونوا ان شاء الله، وغيجي الوقت اللي غنكونوا ابطال في هذه اللعبة باذن الله.